السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما كنت قلت لكم الاخوان، في الفيديو ديالنا اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا النقطة الرئيسية الثانية اللي عندنا واللي هي les bascules. غير كان هنايا الاخوان، قبل لا نبداو غادي نحاولوا نديروا واحد résumé صغير، OK، اللي غادي نحاولوا ننظموا فيه الافكار اللي شفنا حتى لدابا، حيت مزيان الاخوان الانسان، وهذه نصيحة نقدر زعما نبارطاجيها معكم، اللي هي انك وقت ما كتحاول تشوف واحد المجموعة ديال les vidéos، واحد المجموعة ديال وكتاخذ واحد المجموعة ديال المعلومات، حاول تنظمهم وحاول دير لهم واحد résumé خاص عندك، واحد résumé صغير وخاص عندك، OK، باش حتى الا بغيتي تعاود تراجع هادشي من بعد كيكون سهل ليك تراجعو، فهمتيني؟ يعني كيكفي غير تشوف هذاك ال résumé اللي درتي ودوك النقاط الاساسية اللي مهمين كنتي شتي، وغادي تفكر كل شيء. متفقين؟ المهم هنا بالنسبة لل résumé ديالنا، اول حاجة اللي كنا شفنا اللي هي le concept de logique séquentielle، يعني المفهوم ديال logique séquentielle، وقلنا عليه على انه كيعني المنطق المتسلسل، مفهوم؟ يعني واحد la machine كتكون خدامه بواحد المنطق متسلسل ملي كندرسوها. ثاني حاجة شفناها اللي هي le concept de logique combinatoire، اللي يعني المفهوم ديال logique combinatoire، وقلنا على انه هو المنطق توافقي، يعني كيكون عندنا الموتور مرتبط ب les boutons poussoirs، يعني la sortie مرتبطة ب les entrées. متفقين؟ ثالث حاجة شفناها اللي هي la différence entre logique séquentielle et logique combinatoire techniquement، من الناحية التقنيه. شفنا بالنسبة الى كان عندنا circuit industriel وعطينا فيه المثال ديال ال démarrage direct، قلنا الا كان avec maintien، يعني ال démarrage direct عادي، اشنو كيتعتبر؟ هذاك كيتعتبر خدام بالمنطق المتسلسل، يعني بال logique séquentielle. بالنسبة الى درنا ليه sans maintien، يعني ما برونشيناش ال maintien ديالو، كيولي كيتعتبر خدام بالمنطق التوافقي، logique combinatoire، حيت كيولي عندنا الموتور مرتبط غير بال bouton poussoir. الا وركتي على bouton poussoir كيخدم الموتور، حيدتي يديك من ال bouton poussoir كيطفى الموتور. مفهوم؟ متفقين حتى لهنا، ياك؟ من بعد شفنا بالنسبة الى كان عندنا circuit électronique، وهذا هو اللي قلنا بغينا نوصلوا ليه في الاخير. بالنسبة في ال logique combinatoire، les composants اللي قلنا كنخدموا بهم اللي هما les portes logiques. مزيان. وبالنسبة logique séquentielle، composant اللي كنكونوا كنخدموا به اللي هو واحد composant خاص اللي كيتسماو ب les bascules. وهذا ال bascule هو كيفاش كيكون في الداخل ديالو؟ كيكون مركب من les portes logiques، انما غير هما مبرونشين بواحد الطريقه، يعني درنا لهم واحد التركيب باش ولاو كيقدروا يعقلوا، ولات عندهم واحد الخاصية ديال تيعقلوا، واحد ال propriété de mémorisation، مفهوم؟ يعني هذا ال bascule شنو هو؟ هو مكون من les portes logiques مركبين بواحد الطريقة باش ولاو كيقدروا يعقلوا، ولات عندهم واحد ديك الخاصية ديال كيعقلوا، propriété de mémorisation. حنا غادي نحاولوا دابا نوضحوا هذه الفكرة مزيان في هذا الفيديو ديالنا نيت ان شاء الله، وهذه هي اول نقطة اللي غادي نحاولوا نشيروا ليها، اللي هي زعما اشنو هو هذا ال bascule وبالضبط، يعني هاد les portes logiques كيفاش كيوليو حتى تيقدروا يعقلوا وكنسميوهم bascule. هاد les portes logiques كما قلت لكم ملي كيتبرونشاو بواحد الطريقة كيوليو كيقدروا يعقلوا وكنوليو كنسميوهم بال bascule. هذه هي الفكرة اللي غادي نحاولوا نوضحوا ان شاء الله في هذا الفيديو.